بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ وحشتوني. النهاردة شوية كده نماذج للقيماتي الفترة اللي فاتت. ده رغيف صغير حجم الكف مع بيضة معمولة قرص يعني. عندنا هنا طماطم وخيار، حوالي نص كوباية سلطة وبيضة مقلية، سندوتش كده بيض وزيتونتين اسود من البنفسجيات. هنا بيض بالجبنة القريش ونص كوباية سلطة، طماطمتين حجمهم صغير طبعا زي ما انتم شايفين، ونص رغيف عيش. معظم فطاري بيبقى عيش بلدي، نادرا اما باكل عيش ابيض، ان العيش البلدي فيه الياف اكتر وبيشبع اكتر. وزي ما انتم شايفين كده معانا في الفيديو، ادي فطار. الاكل الموجود في البيت بناكل منه بيض جبنه قريش بالطماطم، وكوبايه شاي، ونص رغيف برضو. دي وجبه مشبعه برضو. حاول على قد ما نقدر ناكل من اكل البيت وببساطة، وندور على الاكل اللي فيه بروتين عالي ويشبع اكتر. بروتين وخضار والياف. زي ما انتم شايفين كده، ادي معلقتين جبنة قريش، وادي نص كوباية سلطة، رغيف عيش بلدي، وطعمية بتنجانية، وثلاث شرايح طماطم، نص خيار على فلفل تقريبا، وطعمية فول، معلقتين فول، دي جبنة بالطماطم، ونص رغيف بلدي، وكوباية شاي. ده بقى بيتاخد كحلو وجبة، او ما بين الوجبات برضو، ما ينفعش نبدأ بيومنا. عندنا هنا فول بالبيض، عندنا هنا نص رغيف طعمية وشرايح وطماطماي، نص رغيف بلدي. عندنا هنا الصورة الجاية دي جوافية متقطعة شرايح مدورة، حاطة في طبق صغير. كل الحاجات اللي بتديكي إيحاء بالحجم الكبير. بنحاول، هي طماطمايه قد قبضة ايدي، انا بشاور لكم بايدي كده، قد قبضة ايدي كده، قد ما ايدي تمسكها كده. اسفة جوافية. زي ما انتم شايفين كده. الصورة اللي بعد كده هنشوف مع بعض ايه تاني. ده وجبة غدا، عبارة عن ايه؟ عبارة عن نص كوب شوربة، ونص كوباية الا ربع شوربة، كوباية الا ربع سلطة، وعندنا هنا محشي، كوباية محشي وربع فرخة. وجبة مشبعة جدا، خاصة على كوسة. وعلشان نشبع بنبدأ بالسلطة، يفضل نبدأ وجبتنا بالسلطة. دي خضار، نص الوجبة خضار، مفيش نشويات كتير على فكرة في المحشي. هو ده كان طاجن عاملاه في الفرن، كان جميل جدا. واهو بنبدأ الوجبة بتاعتنا بالسلطة، وبعدين البروتين، وبعدين آخر حاجة النشويات، نكون خلاص شبعنا. ده ببساطة كده بداية الوجبة. عندنا هنا صباعين كفتة، وكوباية مكرونة، وكوباية سلطة، قطعة لحمة، ورز معمر، ممكن تكون لا محال مخفضة على فكرة، مش لا محالة كاملة، وملوخية وشوربة، نص كوباية شوربة زي ما انتم شايفين، وكوباية من الملوخية. طبعا مش هناكل ملوخية دي كلها. دي شوربة. وعندنا هنا بطاطس، 3 شرايح بطاطس، ورز معمر، نص كوب بطاطس، نص كوب رز، نص كف لحمة، بيضة مسلوقة. وعندنا هنا ده كان خضار مطبوخ وبيضة مسلوقة عشان البروتين يبقى مشبع أكتر. عندنا هنا تينتين، وعندنا نص كوباية من العنب أو تلتين كوباية من العنب. فاكهة الموجودة، مفيش حرمان من أي طعام. دي بننتظر بعدها على الأقل 4 ساعات. دي جوافة منجاية تقريبا، حجم نص كوباية، البذرية بتاعها لما تقطعيها بتبقى نص كوباية تقريبا. عندنا هنا 3 تينات، تين من البنفسجيات بتساعد على الحرق، ومفيش فاكهة ممنوعة عندنا في نظام اللقيمات. واي دي لقيمة بنفسجيات. اللقيمة اللي بعد كده هتكون عبارة عن ايه؟ موزاية. دي حجم موزاية اهو، ادي ما بمسكها كده بايدي تقريبا. وده كوباية عنب، كان العنب لسه في بداية الموسم، كان لونه اخضر. اول ما جبت عنب خالص كان الطبق ده السنة دي يعني، عشان كده لونه اخضر، اخضر مع احمر، مدي تناقض كده جميل. تعالوا شوفوا بقى معايا باقي الفيديو. ادي اللي جاي ده شمام، كوب شمام مثلا برضو،
حاجة مسكرة وحلوة وفيها مية، كمية مية، والدنيا حر، وفي نفس الوقت تشبع حاجتك للسكريات. بيتاخد سناك ما بين الوجبات. وعندنا هنا لقيمة مزدوجة، كانتالوب وعنب. ممكن تبقى لقيمة مزدوجة، يعني وقت اللقيمتين ناخدهم يعني 6 ساعات. موزة برضو وخوختين، دي برضو بنفسجيات، وموزة. الموز برضو من الأطعمة الحارقة برضو. عندنا هنا ايه المحشي لا، الفيديو بتاع المحشي ده اتكرر تاني. ده ببساطة كده نماذج كتيرة للقيمات بتاعتنا الفترة اللي فاتت. الغرض من الفيديو ده ان انا اوصل لك رسالة ان احنا مفيش حرمان من اي طعام في نظام اللقيمات. اتمنى كده تقدروا تطبقوا النظام ويكون سهل عليكم تطبيقه، لان النظام فعلا فعلا ما فيهوش حرمان من اي طعام. لاي حد خايف من يعمل دايت ويحس انه محروم من اي طعام، مع نظام اللقيمات ما فيش مستحيل، وانجازاتنا اكبر دليل. وادي بعد المحشي كان جوافاية، حجم جوافاية قد قبضة ايدي تقريبا. نشوف كده في الفيديو، انا مش هقول لكم كده بايدي ولا مش في الفيديو ده. وطبق صغير. اهم حاجة عندنا في الموضوع ان احنا ايه، دايما نختار الطبق اللي حجمه صغير علشان يدينا احساس بايه، ان الكمية كبيرة وعينينا تشبع منها. ادي هنا مثلا محشي، كان اليوم ده محشي خاص. ممكن كمان لو انتي بتحبي المحشي مثلا تاخدي المحشي لوحده مع شوربة مثلا، تبقى وجبة كاملة. تبقى وجبة يعني الموجود مثلا حبة كده ممكن يبقى وجبة لوحدها. عندنا هنا مثلا موزة وبرتقانة حجمهم صغير. ده مثلا زبادي ببذور الشيا، والفراولة دي لقيمة برضو. شوفوا البولة دي حوالي كوباية. البولة مش مليانة، معلقتين زبادي تقريبا او نص كوباية زبادي وثمرة فراولة، ثمرتين فراولة او 3 ثمرات فراولة، وده جبنة على زعتر. وعندنا فول بالفول، وعندنا كوباية من السلطة. دي ممكن تكون وجبة غدا كمان لو انت في يوم مش عندك اكل، او ممكن تكون فطار لو انت جعانة قوي في يوم انت جعانة قوي. ده بيكون فطار برضو، ممكن يكون غدا في نفس الوقت. دي تعتبر لقيمة مزدوجة. عندنا هنا مثلا برتقانة ومكسرات. ده كان سوداني. دي لقيمة برضو مشبعة. دي لقيمة فطار اللي هي جبنة عليه وبطاطس. ادي بطاطسيتين حجمهم صغير مسلوقين ومتحمرين. وعندنا هنا جبنة كريمي انا عاملاها برضو في البيت صحية. عندنا هنا كوباية فراولة، يعتبر لقيمة بنفسجيات. ده كده ببساطة بعض اللقيمات بتاعتنا الفترة اللي فاتت. اتمنى اقدر اكمل معاكم. يلا